متفق عليه. معاشر المسلمين، من أسباب نزع البركات الخاصة والعامة، الخاصة بالأفراد والعامة بالمجتمع، التسلط على الأموال العامة بالنهب والسلب والتلاعب والخيانة، فآثار ذلك مدمرة على الآخر وعلى المجتمع ككل. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذا المال خضرة حلوة، فمن أخذه بنفس بورك له فيه، ومن أخذه بإسراف نفس لم يبارك له فيه، وكان كالذي يأكل ولا يشبع. متفق عليه. ومع هذا، إذا كان هذا الحديث في حال من يأخذ المال بنهب، يأخذ المال العام بنهب وتطلع وطمع وشرف، فكيف بمن يأخذه على وجه محرم؟ ومن أسباب